السلام عليكم. مرحبا بكم في فورماسيون تكلا ستركتور. دونك بعد ما تعرفنا في الحصة السابقة على كومون كريي هاد لي زاطاش هادو، لي زاطاش ديال بوتر دو كومبريسيون، اليوم ان شاء الله غادي نتعرفو على كومون كريي لي بان. دونك اول حاجة نمشيو لفونيتر بينيون، كندوا غوديسيني فونيتر، ou bien كنكليكيو على كونترول طابيلاسيون pour changer هاد لي فيو ديالنا. دونك pour créer les points اول حاجه خصنا نكريو واحد لا في فهاد لو سونس هنا، يعني سويفون هاد لانكلينيزون اللي كاين فهاد البوتر. دونك كنمشي لا بار دو تي ستاندار ou bien لا بار جينيرال وكنعزل هاد الكرياسيون دين في بار دو بوين، نكليكي هنا ونجي نكليكي هنا. اين فوا مبغاش دار يعني البلاصه فين غتكليكي خصك تجي تسيليكسيوني هادو، نورمالمون ديما تسيليكسيونيهم، يعني سيرتو هاد accrochage sur point les plus proches. ونكليكي هنا ونجي كذلك نكليكي في هاد الجهة. دونك ها هو عطاني واحد لا في، ولكن انا شنو كيهمني؟ كتهمني فيون بلون تكون اون دو ديمونسيون. دونك اشنو غادي ندير هنايا؟ نكليكي دوبل، نجي هنا في لونغل ندير بلون، بالنسبة لهنا ندير فيلير. هنا خصني نحاول نشونجي لو بروفوندور دو في، يعني لافيشاج ديالي. انا نوريكم كيفاش. دونك اول حاجه نكليكي على موديفي بعدا، ابليكي، اوكي، بوطون دروا، انتربسيون، غوديسيني. دونك الا لاحظتو هنايا كلشي كيبان ليا، كيبان لي هاد لي بوين هادو، وكيبان ليا كذلك هاد لي بوتر هنا وهاد لي بوتر كذلك. دونك خصني نشونجي لافيشاج باش يبان ليا فقط غير ديك البلاصه اللي بغيت نخدم فيها. دونك نكليكي دوب ونجي نشونجي لافيشاج ديالي، ندير مثلا باغ اكزومبل 600 مثلا، يعني غير باش البروفوندور ما يكونش بعيد بزاف. دونك 600، ندير موديفي، ابليكي، اوكي، بوطون دروا، انتربسيون توجور. دونك الا لاحظتو هنا، دونك فوالا هو كيبان ليا فقط غير هاد البان هذا كيبانش ليا مزيان. وبعد ما كرينا هاد الكرياسيون ديال في بار دو بوين، دابا خصنا نشوفو نكريو بلان دو فيزياليزاسيون اللي هو هذا بلان دو طرافاي. نكليكي على هذا ونجي نختار اي بلاصه هنا نكليكي. دونك ها هو عطاني دابا يعني البلون ديالي باراليل لاكس ايغريك، واحد دو بوين. يعني البوين الاولى هنا اللي غادي يجي فيها بان صابلير، وهنا خصني نكري بوين اللي غادي يجي فيها بان فيتير. دونك اول حاجه خصني نشوف البلون ديالي. دونك الا شفنا البلون عندنا هنا، البلون عندي هنا نورمالمون عندي فيه 250 من لاكس ديال البوطو حتى بان صابلير، وهنا عندي 250 من الفيطاج، من لاكس ديال الفيطاج حتى هداك بان فيتير. بيان. دونك دابا غنمشيو اول حاجه خصنا نكريو دوك لي بوين اللي غادي يجي فيهم لي بان ديالي. كنمشي لهنا لابار سميتها بوين، نختار هاد ليكون هنايا، نكليكي عليه دوبل، وهنا نطابي شحال لا ديستونس. دونك لا ديستونس الاولى بالنسبه للبان صابلية عندي 250، وندير اوكي، ونجي نكليكي في اي بلاصه هنايا، نكليكي هنا ونعاود نكليكي في لاكس ديال هاد البوطو. يعني اون فوا غنكليكي هنا غادي يعطيني لا ديستونس ديال هاديك البوين فين غتكريا. دونك نجي نكليكي هنا اوكي. دونك الا لاحظتو ها هي انا كريت البوين ديالي. الا جبنا لا كوطاسيون اللي كاينه من هاد البوين حتى لهاد البوين تعطيني 250. دونك نشوفو الجهة الاخرى، جهة الفيطاج، نجي نكليكي على هادي، دوبل كليك، وندخل لا فالور ديالي. عندي 150
ندير ابليكي ونجي ليه اي بلاصة هنا ونجي كليكي في لاكس ديال الفيطاج ونكليكي على اوكي. دونك إلا لاحظتو أنا كخيت بوان تانية، درنا لا كوطاسيون من هاد البوان حتى لاكس هو عطاني 150. بيان، دابا خصني نكريي دابا لومبلاسمون ديال لي بان لي غادي يجيو ما بين بان صابليير وما بين بان فيتير. كيفاش غادي نكريو؟ نمشي نشوف بعدا البلون ديالي شحال فيه من بان. دونك واحد جوج ثلاثة، واحد جوج ثلاثة، يعني خصني نكريي 3 بوان اونتر هاد لي دو بوان. نمشي لهاد ليكون لي كاين حدا هاد باش خدمنا في الاول، عاد نجي نكليك على هذا اللي حداه دوبل كليك. شحال من بوان خصني ندير؟ دونك عندي 3 بوان، دونك ندير 3 هنا وندير ابليكي. نجي نختار هذيك البوان الاولى هي هادي، نمشي نختار البوان الثانية هي هادي ونكليكي على اوكي. دونك الا لاحظتو انا كرييت هادوك لي 3 بوان ديالي اللي غادي يجي فيهم هادوك لي بان الوسطانيين. بيان، بيان. دونك دابا شنو غادي ندير؟ غادي نحاول نكريي البان ديالي، لابان ديالي اللي هو هذا. نجي نكليك على باغ داسي، نكليك على بوتر، كرياسيون ديال بوتر دوبل كليك، ونجي نختار هنا نشوف شحال عاطيني في البروفيل. دونك هنا عاطيني في الاي بي عاطيني 120، نجي ندخل هنا 120 ونجي نختار نسمي مثلا بان. نجي هنا مثلا بالنسبة بالنسبة لونو نحاول ندخل فيه بان. بالنسبة لاسومبلاج مثلا اسومبلاج بوتر. بالنسبة للبيس مثلا نسميوه بي ا باغ اكزومبل، ندير موديفي ابليكي اوكي. دونك نجي نكري البان ديالي، نحط البان ديالي من هنا من هاد البوان حتى لهاد البوان. بيان سور خص يعطيكم هاد البيربونديكولار عاد يمكن لك تكليكي. دونك انا كرييت البان ديالي. نمشي نشوف دابا بينيون 1 شنو غادي يبان لينا او ديسيني. دونك الا جينا شفنا بينيون 1 شوفوا معايا فين جا هاد البان. دونك نكليكي عليه دوبل كليك نمشي لبوزيسيون، نختار توجور بروفوندور، كليكي هنا ندير دوفون موديفي ابليكي اوكي. بوطون دروا وديسيني. دونك فوالا انا كرييت البان ديالي. بيان، دابا خصني ندير ليه كوبي كولي. نمشي توجور للفونيتر، داك البلون اللي ديجا كرييت هو هذا، كليكي على هذا ندير ليه بوطون دروا كوبي سبيسيال لينيير. دونك انا ما عارفش مثلا لا ديستونس، نورمالمون خصني ندير سيفون ايكغيك، ولكن انا ما عارفش انا مثلا يعني لا ديستونس او بيان سيفون واش اكس ولا ايكغيك ولا زد. دونك نجي نكليكي مثلا نختار هذيك البياسه اللي غندير لها كوبي كل من هاد البوان حتى ليكستريميتي ديالها، كليكي هنا. دونك هي عطاتني 6000. شحال نومبر نورمالمون دو كوبي اللي غادي ندير؟ ندير زومي ونشوف. عندي واحد جوج ثلاثة 4. نجي ندخل 4 هنا وندير كوبي كولي اوكي. دونك هنا خصني ندير واحد القضية هنايا قبل ما ندير كوبي لهادو فهاد لي بوان. خصني نكليكي على هادي نسيليكسيونيها بوطون دروا وندير ديبلاسي باش توصل ليا حتى ليكستريميتي هنايا.
دونك اشنو قلت؟ غنسيليكسيوني بوطون دروا، مي ما غاديش نديبلاسي هادي، ضروري خصني نكليكي على هادي، من بعد نكليكي على الت ونسيليكسيوني غير هاد البوان بوحدها، بوطون دروا ديبلاسي، نكليكي على ديك البوان ما تجيبهاش حتى هنا، يعني غير حتى الخط الدخلاني هنا، بوطون دروا انتيريبسيون، ماشي كذلك للجهة الأخرى هنا، نسيليكسيوني هادي، ندير الت نسيليكسيوني هاد البوان، عاد نكليكي عليها بوطون دروا وندير ديبلاسي من هاد البوان حتى لهاد البوان، بوطون دروا انتيريبسيون ندير غوديسيني. دونك إلا مشينا دابا شفنا 3 دي شنو كي غيبان ليكم؟ شفنا 3 دي والو، ها هو درنا ليه مثلا كونترول ار ودرنا روتاسيون من هنا، دونك أنا كخييت البان ديالي، أنا كخييت البان ديالي، فوالا. دونك دابا غادي ندير كوبي كل هاد لي بان لي عندي هنايا، نمشي توجور هاد لا في هادي 3 دي، نجي ندير سيليكسيوني لهذا، ندير كونترول سيليكسيوني لاخر تا هو، نسيليكسيوني ونجي نسيليكسيوني هذا ونسيليكسيوني كذلك هذا. تقدر دير كوبي كولي هنايا، تقدر دير حتى في 3 دي ماشي مشكل. دونك هنا ندير بوطون دروا ندير كوبي سبيسيال ميغوار لينيير، بغيت من هاد البوان مثلا هاد لا ديستونس حتى لهاد لا ديستونس، شحال نومبر دو كوبي عندي؟ 1 2 3. إذا شفنا البلون ديالنا عندنا 3 بوان، 1 2 3 1 2 3 وغادي يعطيني ميم ديستونس، ندخل شحال؟ 3 هنا 1 2 3 نو عندي 4 حيت هذا باقي مكخيتوش، يعني بانصابلية، دونك خصني ندير 4 حيت حنا في الأول كخينا غير بانفيتيير، دونك خصني نكخي 1 2 3 4. نجي درت 4 هنا ونكليكي على كوبي وندير اوكي، بوطون دروا انتيريبسيون، نمشي لفونيتر 3 دي، إلا مشينا ل 3 دي فوالا أنا كخيت لي بان ديالي، انتيريبسيون، دونك فوالا أنا كخيت لي بان ديالي. مي بالنسبة لهاد لي بان نورمالمون لي كخيت، في الحصة الجاية إن شاء الله غادي نحاول نسوبريميهم حتى نكخي لي زاطاش ديال هاد لي بان، عاد يمكن ليا ندير كوبي كولي باش منعاودش نفس الخدمة. دونك غادي نحاول غير وريتكم اليوم كيفاش نديرو كوبي كول لهاد لي بان، مي في الحصة الجاية غادي نعاودو نديرو كومون فيغ هاد لي زاطاش ديال هاد لي بان، اي اوسي غادي نوريكم عاوتاني كيفاش نكوبيو هاد لي بان افيك لي زاطاش ديالهم او بيان لي زيشونتينيو ديالهم فهاد البلايص كاملين. في الحصة المقبلة إن شاء الله غادي نخدمو زيشونتينيو بيان لي زاطاش ديال هاد لي بان، ونوريكم كيفاش تكوبيوهم هنا وتكوبيوهم كذلك في الجهة الأخرى.